السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى في القناة ملح وسكر. اليوم اختاريت نقدم مثلجة رائعة جدا يحبوها بزاف الأطفال الصغار وكتعطينا كمية كثيرة ومتنوعة. كنحتاجو في هذه المثلجة اللي هي لاباز ديالها من نص لتر ديال الحليب، علبة ديال القشدة الغبرة يعني لا كريم شانتي من هذا النوع هذا. كنحتاجو واحد الحك ديال حليب المحلى، ونحتاجو للتنكيه عندنا باش نكهو هاد لاباز هادي تنحتاجو واحد دانيت ديال الكراميل. كنحتاجو ايضا واحد الديسير غورمون ديال لو شوكولا حتى هو من نوع ديال يعني دانون. نحتاجو واحد دانينو ولا دانيت ديال الفريز ايضا باش نكهو هاد لي دانيت ديال الشوكولا والكراميل والفريز. تنحتاجو واحد الفلون شوكولا اللي غادي نديروه مع دانون ديال الشوكولا. كنحتاجو واحد الفلون ديال الكراميل اللي غادي نضيفوه مع لي كراميل. ونحتاجو هنايا دانون عادي، الدانون عفوا ديال الفريز كنحتاجو له الفلون عادي اللي عنده الفريز يدير الفريز، اللي ما عندوش يدير العادي ديال لافاني. ونحتاجو ايضا واحد المعلقه كبيره ديال الكاكاو، ماشي مر ولكن يعني النسبه ديال الكاكاو فيه قليله، يعني ما يكونش كحل بزاف، يعني كاين واحد الكاكاو اللي يكون اللون ديالو باهت شويه. ونبداو على بركه الله. ونحتاج واحد الباتور سبق لي انني درته في المجمد برد مزيان. وغادي نخلط اولا نديرو الحليب حتى هو راه بارد، ونشرعوا على بركه الله في خلط هاد المواد. نخلطوا الحليب البارد مع الخنشه او العلبه ديال القشده. نجيبو مقص ونقطعو ونفرغوها كامله في المحتوى ديال الحليب باش نخلطو كلشي. نشغلو الان نشغلو المضرب الخلاط ونخلطو كلشي حتى تبقى تعقد. عاد نبقاو نضيفو الحليب المحلى. نستمروا هكا حتى تعقد لنا شويه القشده، وساعات نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش نزيدوا الحليب المحلى. القشده ديالنا كيف كتشوفوا هي طلعت. الان غادي نبقى نضيف الحليب المحلى شويه بشويه وانا كنخلط. شويه بشويه هذه هي لاباز ديال هاد المثلجه. يمكننا نكهوها باي نكهه بغينا في الظلمه، يمكننا نكهوها حتى بالقهوه سريعه الذوبان. نخلطوها غير شويه ثم نضيفوها لهاد لاباز هادي. هذه هي لاباز كتشوفوا ضعف الحجم ديالها. غادي نطفيها نخوي ما تبقى من الحليب. نخلطو كلشي
الان غادي نقسم هاد لاباز هادي ديال المثلجه على 3 ديال لي بول، باش كل بول غادي نكهو بالنكهه اللي عندي. اذا نبداو هنا هادو الحكاك ديال المثلجات. نبداو ب اولا نزولو الخلاط، اذا هاد الحشوه هادي او هاد لاباز عفوا هاد لاباز نقسمو جزء في البول الاول بالتساوي، يعني ما غاديش يجي واحد الجهه كبيره على وحده، يكونوا كلشي قد قد عندهم نفس المقادير. اذا كنشوف ان هذه غادي نزيد لها شويه. اذا غادي ندير وحده فيها الفريز، نزيدو شويه هنايا صافي يكفي. نزيدو حتى لهادي. اذا نبداو بالبول الاول، نرجعوه الخلاط دائما يكون حدانا. نبداو ب النكهه ديال الكراميل، نفتحوا الحك ديال الكراميل. اذا نخلطوا نخويوه هنايا في الجزء الاول، نزيدو عليه الخنشه ديال الفلون كراميل دائما. ونخلطو مزيان. على قشطة أو مثلجة لنكهة الكراميل. واللي عنده الكراميل كيوفر عليه اللي كيتباع في المحلات التجارية ديال القنينات، حتى هذا كيدير واحد المعلقة صغيرة فكيعطي نكهة زوينة بزاف. لأن هذا هو الخليط ديالنا ديال المثلجة، كيجي على هذا الشكل ديال الكراميل. غادي نفرغو من بعد، غادي نفرغو في واحد البلاستيكه غذائيه باش نوضعوه في المجمد، يبقى واحد 6 ديال السوايع حتى يجمد نهائيا. عاد نبقاو نجبدوه بليبول وبالملعقه ديال ليبول. الان نخلطو لاباس ديالنا مع دانون شوكولا او دانيت شوكولا، ونسموه بالعلبه ديال الفلون دائما بنفس الطريقه. ايضا نزيدوا له هذا، غادي نزيدوا له الغبره ديال الشكلاط. نكملوا نقطعوا بالمقص. هاد المثلجه اقتصاديه بزاف وكتغرم تبارك الله. بحال هكا ونخلطوا المواد كامله شويه باش ما نكرش.
شويه هي تيتخلط. نهبطوا الجوانب باش الا كانت شي حاجه ما مخلطاش على هذا الشكل. ها هو تخلط كامل يجي على هذا الشكل. اذا نزولوا اليدين ديال الباتور وغادي نمشي نغسلهم باش نكملوا الشكل الثاني او الثالث اللي بقى عندنا. النكهه الثالثه والاخيره غادي نزيدوا دانيت او دانينو ديال الفريز باش يعطينا لو غو ديال الفريز. هو قشدي هذا يكون حسن وكريمي. مره اخرى ان شاء الله غادي نعطيكم طريقه تحضير المثلجه بالفراوله الفريز تتجي حتى هي رائعه. نحطوا هذا الشيء نزيدوا عليه الفلون الخنيشه ديال الفلون. انا هنايا لقيت في البيت الفلون ديال الفريز وغيرته بهذاك اللي قبيله ذكرته في المقادير، واللي عنده يدير حتى هذاك يجي مزيان ماشي مشكل. اللي متوفر في البيت نديروه. اذا غادي نزيدو لان هذا غوص غادي يعطينا اللون والمذاق ايضا يكون حسن. اللي متوفر نديروه. اذا غادي نزول لا سباتول ونخلط ايضا بالخلاط. ضروري من تحريك الجوانب باش يتخلط كل شيء مع بعض. مرة ثانية. مازال ما تخلطش مزيان. اذا المثلجه ديالنا والقشده ديالنا اللي غادي نصوبوا بها المثلجه كتجي على هذا الشكل من السماء بالنكهه ديال الفريز. اذا غادي نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش غادي نوزعوا هاد الثلاثه ديال الانواع ديال المثلجات في لي بواط بلاستيكيه ديالنا. بعد ما جمدوا ومرات عليهم 6 ديال السوايع جبدتهم من الكونجيلاتور وجاو على هذا الشكل. هذا ديال لاكلاص ديال الشوكولا. عندنا هنايا لاكلاص بنكهه الكراميل. عندي هنا لاكلاص بالفريز. الان غادي نشوفوا طريقه تقديم هاد لاكلاص. كنحضروا امامنا واحد التشكيله ديال التزيين. عندي لو شوكولا باتوني، عندي هنايا لي سيريز كونسونطري ولا لي سيريز مصبره، عندي هنا لي بيبيت دو شوكولا، عندي هنايا الفيرميسان ديال الشكلاط، عندي واحد الكاس او فنجان فيه الملعقه خاصه ديال لي كلاص باش نجبدوا لي كلاص، وعندي لي كويير اللي باش ناكلوا بهم لي كلاص، وعندي الكؤوس
او لي كوب دو غلاس. عندي هنايا ديال الدجاج. باش نقدموا هاد لي غلاس كيخصنا اولا نجبدوهم واحد 10 دقائق قبل باش يتراجع فيهم لا غلاس ديالهم، وناخذوهم بلا كويير. اذا ضروري من تحضير هاد الملعقه نديروها في الماء، ونبقاو نجبدو لي بول ديالنا ديال لا غلاس، نوضعوهم في الكأس على هذا الشكل. ناخدو من كل لون، خصنا ضروري نعطيوها داك الشكل كروي. ناخدو ديال الشوكولا ونزينوها في الكأس. نزيدو من الكراميل، نغسلو الملعقه ديالنا بين الفتره والاخرى. نديرو الكأس الثاني بنفس الطريقه، نبداو دائما باللون الغوز، ثم الكراميل، لا غلاس كراميل. ما تنقول لكمش عليه كيف جا رائع بزاف، المذاق ديالو متميز. جربوه في البيت ديالكم مع افراد الاسره. نزينو الان الكؤوس ديالنا بالشكل اللي بغينا. انا هنايا غادي نزين بلي سوريز كونفيت، ونزينو بلي باطوني ديال الشكلاط بحال هكا. كل سيده تزين بداكشي اللي موجود ومتوفر عندها في البيت. هنا غادي ندير لي بيبيت دو شوكولا، ايضا نزينو بلي باطوني في لا غلاس اللي فيه الشوكولا. نمشيو للكأس الثاني، او عفوا الكأس الثالث. ايضا ناخذ الملعقه، كناخذ اون بول ديال لا غلاس او كراميل، لا غلاس او فريز، بحال هكا. نديرو او شوكولا ديال الشكلاط، نزينو بهذه الطريقه هذه. نكثرو هنا شويه ديال الشكلاط لان غادي نزينو بالفيرميسان، الشعريه ديال الشكلاط على هذا الشكل. نزين ايضا بلي باطوني. كل سيده كتزين حسب المقدور ديالها والمتوفر في البيت. الى عجبتكم الحلقه ديال اليوم ديروا جيم لا فيديو وبارطاجيوها مع الاصدقاء ديالكم، وزوروا صفحتي بالفيسبوك، واشتركوا في القناه ديالي باش يوصلكم دائما الجديد وبالصحه والراحه.